السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ بخير؟ مزيانين؟ اش كتعاودوا؟ نحبكم تكونوا بخير على خير. اخيرا عم بان عليكم، بنا في طلنا عليكم في اليوتيوب ودابا هنايا في انستغرام. صراحة عارفه راسي قلت لكم، عرفتوا دوزت واحد اليومين مريضه ديال بصح، حاشاكم علقي الدوخه، ما نقول لكمش واقيلا الضرب كازي على كل شيء. المهم اليوم جبرتو انا العائله، جات مجموعة كاملين، وصراحة كنتلقى الناس كيقولوا لي صراحة فيك سبيراتور كنت ديتي العام اللي فات. شوفوا البنات، للناس اللي باقيين عاقلين عليها، l'aspirateur اللي كانت واقيلا 35 فرانك اللي كنت ديتها، دابا جات وحده اللي هي زايدة عليها البنات، قسما بالله. انا غنشاركها معكم دابا البنات اللي باغا aspirateur قال لك صغيرة ومطوره و هي اكثر من الثمن ديالها. صراحة هاد l'aspirateur هادي الا واعره، كانت عندي وحده هنايا ديتها الدار ديال الكرا، ودابا عجبت وحده اللي هنايا عاوتاني للبيت. هانتوما البنات هي هادي. دابا جربتني خدامه كنفتحها، شو عندها هنا الزيادة والنقصان. هذا ديال inox البنات، ماشي ديال البلاستيك، واخا كيطيح ما كيوقع حتى شي حاجة. هانتوما وعاد هذا ديالها اللي كنشطبوا به حتى هو. المهم دابا انا غنجربها معاكم، عاد تشوفوا الغابة شنو كتحيد البنات. هذه بعدا كاينه، نشوف شحال فيه من المتر البنات، راه طويل تبارك الله، يجوز لكم الصالون كامل، فيه واقيلا شي 4 متر. هاك ديال الزليج، ها عنده حتى الكراطه مني هنا. هذا ديال الزليج عاوتاني كنتحكموا فيه كما بغينا، تشوف يعني كيدور كما بغيتوه كيدور. دابا ها انتم البنات ما فيهاش الصوت مرة. ها انتم البنات شوفوا الرملة، شوفوا دابا هذه ضربت غير واحد الموطه، عرفتوا كتسوف الرملة اللي كتكون عندنا، عرفتوا كتسوف الرملة اللي كتكون عندنا في الزربيه كاملة. شو هذه يعني على حساب البحر، دابا نتوما عارفين البحر كيمشيو العيال وكيجيو هيدا وكيدخلوا. شو ها الخمله هذه غير هاد الموطه هذا اللي ضربت زعما هاد l'aspirateur. والله الا عندي كبارين ما كيكونوش بحال هادي اللي هما صغارين، وفي نفس الوقت ما فيهاش ديك الصداع اللي كيخلع العيال. شوف كيفاش ني عامله، ها صغيرة ومطوره يا البنات.